الفريق الوطني راه يسمع عنده لاعبين في الاطراف هذا غزال il faisait des appels il se dépensait beaucoup il se dépensait beaucoup il se dépensait beaucoup il se dépensait il y a la différence donc c'est pas un avant-centre de pointe donc il se dépensait le ballon ou il se dépensait il était maladroit il était maladroit devant les bottes يا غزال هناك غزال مثلك غزال عبد القادر لاعب نادي سيناء طبعا في طبيعة وعنده الشد العضلي يكون حاضر شجاعة كبيرة عند عبد القادر غزال من أمام وائل جمعة طول إمكانية التقدم وكرة الشتويلة الراسية وعدم التعادل هدف التعادل للمنتخب الجزائري غزال بديت بطاقة حمراء لا يا غزال يا غزال تم عليك وكان كانوا جروبي كيما دركاتك يلعب يقص البال يعني الانسان اللي عجبك عبد القادر كان ايه مسكين وحده واش يدير وحده صح واش يدير